السلام عليكم خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي وبصحه جيده. وكنتمنى لكل واحد يحقق الحاجات اللي كيتمنى في حياته يا ربي. وبطبيعه الحال يا ربي بعد علينا هذا الوباء ونشوفوا حبابنا ويشوفونا ونسافروا كيف ما بغينا ونرجعوا الحياه الطبيعيه ديالنا الحمد لله ان شاء الله. اول حاجه بغيت نقول لكم اليوم غنديروا ان شاء الله فيديو ديال شونجمون دو بيرمي دو كوندوير هنا في فرنسا ان شاء الله. تاني حاجه راني حطيت لكم الاوراق بالضبط المطلوبه في الشونجمون دو بيرمي دو كوندوير. اخر مره سولتني واحد السيده قالت لي الشهاده طبيه، انا بعدا ما طلبوا لي شهاده طبيه وانا غندخل معكم للسيت وغتشوفوا شهاده طبيه كيطلبوها الناس اللي عندهم هاد اللي كيسوقوا داك الرموك ولا داك الكاميون الكبير كيطلبوها ليهم، مي لي كوندوير ديال بيرمي عادي راه ما تيطلبوهاش ليكم. مهم في الفيديو اللي داز راه غتلقاو الاوراق بالضبط مع الصور مع كلشي المطلوبه. واليوم ان شاء الله غنديرو لو شونجمون دو بيرمي اون لين، تمشيو معايا ايطاب باغ ايطاب باش كل واحد يقدر راسو ان شاء الله يصاوب الشونجمون ديالو بلا ما كيطلب حتى شي حد، بلا ما يحتاج لشي حاجه. يعني ما كتحتاجش شي حاجه، كتحتاج بيسي امبريمونط سكان باش تسكاني وصافي. هادو هما الاوراق المطلوب، هادو هما الاشياء اللي مطلوبه، سمحوا لي. وهادشي اللي بغيت نقول لكم وان شاء الله تتبعوا معايا وغنمشيو للبيسي ونوريكم بالحاجه وكيفاش لي زيتاب كتكون. يلا معايا. فوالا هانتوما معايا دابا ان شاء الله غادي نجيو في جوجل غنكتبوا شونجمون، نوريكم اسهل طريقه باش تدخل شونجمون بيرمي دو كوندوير ايترونجي. شتيها هي فين عندي هنا، غتدخل ليها اول لين غتكليكي عليه. سمحوا لي البيسي شويه صغير حيت حال دي سيت. فوالا منين كيتحل كتجي هنا فو ديمارش لا دوموند دو بيرمي اون لين، كتكليكي عليها. هاد بيرسون اون سيتياسيون هانديكابي كليكي هنايا، اللي نورمال كيكليكي نورمال هنايا كتحل معاك هاد الباج. فوالا هنا لا دوموند بيرمي اون لين، هنا لي زانفورماسيون اللي كيطلبولك. كما شفتوا 5 ايطاب كاينه الاولى كريي فوتر كونط ا ان تي اس. هاد الكونط ا ان تي اس ضروري تبدا به حيت هو منين كدير لي ديمارش ديالو كتبقى ديما تشوف الجديد في البيرمي ديالك فين وصل، ومن بعد كتبقى تشوف لي بوين ديالك تما كلشي تما، ولا تودر لك بيرمي الله يحفظ تما من كتمشي تشوف تدير لي ديمارش ديال بيرت بيرمي وكلشي من تما. هنا تاني دو قالك رومبليسي لي ديفيرون ايتاب دو فوتر دوموند اون لين. 3 فاليدي فوتر دوموند. بس هادو هما اللي كيهمونا حنا، 1 و 2 و 3 هما اللي غنديرو دابا. ابخي 4 سويفي لانستركسيون دو فوتر دوموند و 5 هادو منين كدير دوموند وكتفاليدي كتبقى تسويفي البيرمي ديالك في 4 و 5. زعما كتبقى تدخل ان تي اس وكتبقى تشوف البيرمي ديالك فين وصل. اول حاجه كيصيفطوا لك الا كانت ناقصه شي حاجه ولا شي حاجه راه غيوصلك اس ام اس والايميل. انت منين تدخل الايميل ديالك والاس ام اس باش الا ما وصلكش في الاس ام اس يوصلك في الايميل. انا بصراحه كنت مدافعه لهم بجوج وكيوصلوني الميساجات بجوج. مثلا كانوا قالوا لي التصويره ديال كارت سيجور ديالك ما بايناش، عاود صورتها وصيفطتها لهم. يعني الا كانت شي حاجه ناقصاهم تيصيفطوا لك باغ اس ام اس. ابخي منين كتوجد لك البيرمي ديالك تيصيفطوا لك باغ اس ام اس. بالله راه خاصك تصيفط لهم البيرمي القديم في واحد العنوان اللي غتدخل ا ان تي اس ثاني وغتشوف داك العنوان باش كتصيفط لهم، ومن ا ان تي اس حتى هي كتدخل باش كتاخذ الورقه باش كتقدر تسوق. راكم متبعين معايا؟ منين كيتدرس الدوسي وكيعطيوك الكومبليتي الدوسي كتدخل لداك اللوجيسيال ديال ا ان تي اس وكيعطيوك الدوسي بالله صافي راه كمل. كيصيفطوا لك واحد الورقه في الاي ان تي اس، ما كيصيفطوهاش لك باركوري، كيصيفطوها لك في اي ان تي اس باش انت كتدخل تيليشارجيها باش تبقى تسوق بها على ما يوجدوا البيرمي ديالك. و ميم طون تيقول لك صيفط لنا البيرمي ديالك القديم باش نصيفطوا لك الجديد. كتصيفط لهم البيرمي ديالك بوندون 15 جوغ كيوصلك بيرمي جديد، ما كيتعطلش. بيرمي جديد كيوصل لك في كوري. فوالا نبداو بسم الله. هنا دوموند اون لين كتكليكي عليها. فوالا ها فاش كيخرج لك ها مون اسباس ديال ا ان تي اس هو هذا.
باش كتقيد فيه كيبقى عندهم ديما، كيبقى عندك ديما هنا. اللي ما عندوش غيجي هنا ويكتب جيكري ان كونط، وكيطلبوا لك والو جو سوي بارتيكولير، لو نون دو فامي، لو برينون، الادريس ميل، وكتكتب لهم هذه هنا وكتجاكسبت لي هاد لي كونديسيون وكتكريي مون اسباس. صافي اوتوماتيكمون كيصيفطوا لك في الايميل ديالك راه كرييتي واحد ال ان تي اس وكيبقى عندك. انا عندي ديجا درت واحد على قبلكم بالخصوص، حيت انا ديالي ما يقدرش ندخل ندير معكم لي زيتاب، حيت ديجا راه صافي ملي كتدخل به ما كيبقاش يعطيك باش دير دوموند اون لين ديال، حيت ديجا راك دايره. يعني كيعطيني ديريكت لي ديمارش، واش باغا نبدل البيرمي، واش باغا ماشي نبدل، واش باغا نشوف لي بوين ديالي، واش صافي ما كيبقاش يعطيني هاد ليطاب ديال دوموند شونجمون دو بيرمي دو كوندوير. درت واحد اخر باش كومسا نوريكم كيفاش درت. انا غندخل ليدونتيفي ديالي ديال ان تي اس وشوف. بعد ما حليت الكونط ديالي، ها هو الكونط ديال ان تي اس كيفاش كيكون. شتي كيكون مون اسباس كونديكتور، اسباس ايدونتيتي، اسباس فييكول. شتي فيه حتى الا بغيتي تشري طوموبيل، كارت غريز، كلشي تيكون هنا متعلق بالطوموبيل ديالك والبيرمي كلشي. فوالا. دابا اول حاجه غنجيو هنا مون اسباس كونديكتور، demander un permis de conduire, savoir où faire une photo numérique pour mon permis de conduire, savoir où on est m'a demandé de permis de conduire. غنديرو mon espace conducteur، غنكليكيو عليها غتخرج لنا هاد الباج كما كتشوفوا معايا. فوالا هنا كيخرج لك solde de points, permis de points, infraction، voilà c'est ça et des démarches. هنا غنديرو commencer la demande باش نطلبوا لا دوموند، سي لا بروميير فوا. نوريكم واحد الحاجه، شتي ملي غطلبوا لا دوموند وتكملوا ديروا زعما فاليدي لا دوموند، شتي هاد لو برينون اي لو نون اي لي نيميرو، دات دو كرياسيون، دات دو ميزاجور، ايتا، اكسيون. نوريها لكم هذيك، كنوريها لكم حتى الاخر، ولكن نوريها لكم دابا باش بلا ما نرجع في الاخر نديروا لا دوموند. سمعوا معايا، نديروا لا دوموند ديالكم وتكملوا وديروا فاليداسيون دو لا دوموند. اين فوا غتخرجوا وتعاودوا ترجعوا تلقاو هنا البرينون ديالكم تكتب، لو نون تكتب، لو نيميرو ديالكم تكتبات، لا دات امتى درتي لا دوموند هنايا يكتبوها لك تحت من هذه، لا دات دو ميزاجور. اين فوا غيتدرس الدوسي اطلع لك بالله راه درسوه، هنا غيكتبوا لك بحال دابا مثلا اليوم حطيتي هاد لا دات دو كرياسيون هنا ما يكون والو. اين فوا غيدرسوه غيكتبوا لك بحال مثلا انا دفعته في شهر 8 ما درسوا لي الدوسي حتى شهر 12. شهر 12 داروا لي هنا ميزاجور بالله 12 راه درسنا الدوسي. شهر جوج تاني ملي صيفط لهم داك التصويره عاودوا جوج قالوا لي تاني داروا لي لا دات بالله راه الدوسي ديالك راه ديما ميزاجور. عاود شهر 4 ملي غيقولوا لي صيفط بيرمي كنشوف، يعني كتشوفوا لي زيتاب هنا. ايتا غتكتب لك، ملي غتكتب لك كومبلي غتدخل ليها، ملي غتدخل ليها غتلقى تما كاينه العنوان. ملي غيصيفطوا لك الميساج ديال بالله راه البيرمي ديالك راه كاين الجديد، غتدخل ان تيست ديالك تحل غتلقى ليطا هنا كومبلي مكتوبه. ملي غتدخل غتكليكي عليها دابا، واخا تكليكي ما غتعطيك والو حيت خاويه. شتي هاد الاسهم بيضين ما فيهم والو. ايطا غتعطيك كومبلي، غتدخل ليها غتلقى العنوان فين غتصيفط لهم البيرمي ديالك مغربي، وغتلقى ما كنهضرش على المغاربه سمحوا لي، كنهضر على حيت انا بالنسبه لي مغربيه كنبقى ديما نجبد غير المغرب. غتلقى المغرب، الجزائر، تونس، كاع الدول اللي غتبغي تبدل البيرمي راه نفس المراحل غتمروا بها. غتلقى هنايا كما قلنا ايطا كومبلي، غتدخل ليها غادي يعطيك الوراق جوج لي بي دي اف، وحده بالله باش تسوق بها هذاك لو بوندون داك لو 2 موا ولا 3 موا على ما يصيفطوا لك البيرمي ديالك، ووحده العنوان فين غتصيفط لهم البيرمي ديالك مغربي ولا جزائري ولا تونسي كما قلت جميع الدول سمحوا لي. صافي هادشي اللي كاين، هادشي اللي بغيت نوصل لكم باش قبل ما ندير لكم لا كومونسي ولا دوموند. هادشي اللي كيكون هادو كيبداو كيعمروا، كتبدا تلقى كلشي هادنا المعلومات ديالك. يعني اي حاجه بغيتي تعرفها يعني ما تعيط ليهم، ما تبرزط راسك من حتى شي حاجه. اصلا ديري ديك النمره ديال 34 32 ولا ما عرفتش، واخا تتعيط لهم انا جربت كنعيط لهم باسكو انا كنت دفعت الدوسي في المراحل ديالي الاخيره. فهمتي بقى ليا مع كان كوفيد وداك الشيء داك العام ما كانش، كانوا سدوا كلشي وما كانش حتى اونلاين، ما طلقوه حتى 8 نهار 10 في شهر 8. منين دفعته الصراحه كنت خايفه حيت كانت بقات ليا غير شي 3 موا باش تسالي ليا العام ديالي في فرنسا، وخفت زعما ما يقبلوش ليا، ولكن الحمد لله قبلوه. داكشي علاش كنت كنعيط لهم قلت لكم.
وبصراحه ما كيعطيوك حتى شي جواب. اش كيقولوا لك؟ تيقول لك دخل معايا لاين تيست. ملي كتدخل تيقول لك شوف ليا هاد ليطا اشنو مكتوب فيها. الا ما كانش فيها كومبليت تيقول لك فا الدوسي ديالك مازال في الميزاجور، صافي دير مازال كيتدرس ولا الله اعلم. المهم مازال ما وصلت نوبه ما. المهم هادشي اللي كاين. يعني دابا البيرمي ديالكم ملي كتدفعوه بوندون 8 شهور بعدا كيتعطل هاد 6 شهور 8 شهور، يعني سي سور هادي كاينه. على الاقل انا راه دفعته في شهر 8 ما جاني حتى 2020 شهر 8 ما جاني حتى شهر 5 2021. وشو شحال دابا ديال الوقت تقريبا. المهم بسم الله كومونسي لا دوموند. فوالا هادشي كنضغطوا على هاد هادي هما لي زيتاب. موتيف دو دوموند، ايتا سيفيل، ادريس دو كونتاكت، فوتو، pièce justificatif, récapitulatif, confirmation. Voilà. هادشي اللي كاين. المهم اول حاجه جو مانسكري. هادو اسئله بعدا كيتعطاو ليكم باش تعرفوا بزاف الاسئله. كل واحد هاد الاسئله كل واحد يقراهم بوحدو وبشويه عليه ويجاوب عليهم بشويه عليه. حتى اللي ما كيفهمش فرونسي مزيان يدير الترجمه ويفهموا مزيان ويجاوب، ولا غيكون معاه راجله ولا الراجل مع مرته الله اعلم. المهم ويجاوب عليهم بالواحد كل واحد على حساب ليطا ديالو زعما فهمت. اول حاجه بعدا هنا كاينه جو مانسكرير pour pouvoir me présenter aux épreuves des permis de conduire. Je demande la fabrication d'un titre de permis de conduire. Je demande un permis de conduire international. Je demande l'échange l'enregistrement de mon permis de conduire étranger. هذه هي ديالنا حنايا ها هي. هاد je demande l'échange de l'enregistrement de mon permis de conduire étranger. غنكليكيو عليها بحال هكا وكاين بزاف الاسئله كتكمل بحال هكذا. ثاني سؤال قال لك vous avez choisi de faire une demande d'échange ou d'enregistrement de votre permis de conduire étranger. Vous effectuez la demande pour une personne majeure ou mineure émancipée. هاد majeur bien sûr. Il s'agit d'une demande d'échange de permis étranger, d'une demande de rétablissement. Vous avez déjà obtenu votre permis en France. Ma mère a un permis de France, ça veut dire ou la européenne le EE. Donc demande d'échange de permis étranger. هنا كيقولك j'ai déjà effectué une demande par courrier pour le même motif à laquelle je هادي non. Voilà. Quel est le pays ou la collective différence de votre permis actuel. فوالا اللي عندك البيرمي فيها ديالك كل واحد يدير البلد ديالو. مثلا بازل انا غندير ماروك. كل واحد قلت لكم يدير البلد ديالو. Vous êtes mention étudiante? Non. Si vous êtes résidence en Suisse? Non, fermé. هنا avez-vous un titre de séjour avec l'une des mentions suivantes: recherche d'emploi ou création d'entreprise, d'une part, visa, vaccin, travail, retraité, stagiaire. المهم انا غندير نو. كل واحد يجاوب على الاسئله ديالو. الا كنتي ستاجير، سيزونيير، ترافايير تومبوريير، اي حاجه هنا تجاوب بالصراحه ما تكذبش ما تكذبوش. Alors, avez-vous un titre de séjour spécial du ministre de l'Europe et des Affaires étrangères? Non. حيت هادو اللي فيهم هاد النجمه ضروري تجاوب عليهم. ما تدوسش بلا ما تجاوب على هاد الشيء. فرانس سويدن فاكسيون نو. افيفو بيردي. المهم هادو قلت لكم انا ما كنجاوبش، ما كنقراش لكم دابا باش كل واحد يجاوب على حساب على حساب زعما الحاله ديالو هوايا. Avez-vous perdu votre titre de permis de conduire étranger? Avez-vous été volé? Non. Quelle est votre nationalité? كل واحد يدير الناسيوناليتي ديالو. ناري ما كايناش ماروك، ناري ناسيوناليتي. اجوتي ان ناسيوناليتي بحال هنا دير ماروكان. علاش عطاوها دو فوا. بون دون هادي نو ديجا غير ماروك سي بون. Êtes-vous sous un statut de protection? Non. هادو بالنسبه للناس لي ريفوجي وهادوك ما كنظنش كيعطيوهم يصاوبوا بيرمي جديد. Quel est votre numéro? A G D R E F. هاد النيميرو كتكون في جوج بلايص، يا كارت سيجور يا فيزا لونغ سيجور. حيت اللي عنده
فيزا. غنوقف هاد النقطه وغنشرح لكم واحد ليطاب، سمحوا لي غنعطلكم شويه، مي بغيت نشرح لكم واحد الحاجه اللي عنده سمعوني مزيان. اللي عنده فيزا لونغ سيجور، فيزا ديال عام، ودخل فرنسا بكري ودار ليها الطومبون، صافي دير فاليدا الفيزا وخلص واحد تمبر، عنده الحق. هذاك الفيزا كتسمى بحال كارت سيجور ديال عام. المعنى ديالها هما انك راه عندك كارت سيجور تما، صافي مادام فاليديتي الفيزا وخديتي الطومبون وخديتي داك التمبر واقيلا بشي 200 اورو ولا 220 بحال هكا، وفاليديتيها، صافي دير خديتي داك الفيزا وعيطتي لوفي وفاليديتيها، هذاك العام تقدر تصاوب فيه كلشي. تقدر تبدل فيه البيرمي، واخا باقي ما عطاوكش كارت سيجور، غير فاليديتي الفيزا تقدر تصاوب البيرمي، تقدر تصاوب تبدل البيرمي، تقدر تصاوب لا كارت فيتال ديالك، تقدر اي حاجه عندك فيها الحق تقدر تصاوبها في داك العام، مادام انت عندك طومبون ديال الفيزا بلا فاليديتيها في فرنسا. اللي ما فاليديهاش نفاليداهاش بحالي انا ما فاليديتهاش. انا الصراحه كلشي درتو معطل، وبالا هذا الشيء في الصراحه والله العظيم الا هذا الشيء درت هاد الفيديوهات في الانترنت، حيت في الاول منين جيت ما عرفت حتى شي حاجه في هذا الشيء، وتا راجلي ما كانش مسول على هذا الشيء، وانا جيت غير فيزا لونغ سيجور، تعطلت في كلشي. لوفي ما عيطوش ليا، ما فاليديتش الفيزا، بقيت عام حتى خديت كارت سيجور، عاد درت هاد لي ديمارش ديالي. وهكا كنقول للناس باش حتى نتوما تستافدوا، وديروا ابوني، نزلوا ديروا ابوني وديروا جيم وعاد كملوا معايا الفيديو. يلا انا كنتسنى. كما قلت لكم اللي عنده فيزا فاليديا يدير لي ديمارش ديالو كامله ويكون هاني في داك العام غيصاوب كلشي. اللي ما عندوش فاليدي ونسى بحالي يتسنى حتى ياخذ الكارت سيجور ديالو ديال العام الاولى ويدفع البيرمي ديالو ويبدل الوراق ديالو ويصاوب كلشي. غير حاجه البيرمي، اتونسيون اتونسيون اتونسيون، ما تفوتوش داك العام ديال الاول، يا العام ديال فاليدي الفيزا، الا ما فاليديش الفيزا ما كيتحسبش لك داك العام حتى كتاخذ الكارت سيجور ديالك. ما تنساش في داك العام تبدل البيرمي، راه غيمشي لك ويضيع لك وتصدق معاود كلشي ازيرو. المهم هنا نشوفوا ها نتوما ان تيتر دو سيجور، يعني الا كانت عندك تيتر دو سيجور ولا ان فيزا لونغ سيجور فالون تيتر دو سيجور فاليدي اون لين، شا فاليدي اون لين، كتدخل لوا السيت وكتفاليديه. هذه راه ما عمرني حطيتها لكم حيت ما عمرني درتها، انا راه كنحط اللي كندير. هنا ان فيزا لونغ سيجور فالون تيتر دو سيجور فاليدي بار فينيات، هاد فينيات ديال لوفي تا هما بحال هادي فاليدي اون لين، ولا هاد فينيات ديال لوفي. ان ريسيبيسي ا دوموند دو تيتر سيجور، هنا ملي كتكون دفعتي التيتر دو سيجور كيعطيوك هذاك الريسيبيسي، تا الريسيبيسي تقدر دوموندي بيه. انا في الاول تا انا كنت غندوموندي بالريسيبيسي في شهر 1 2020. اين فوا خديتو قال لي هذاك السيد اللي عطاني ريسيبيسي قال لي سيري دابا تقدر دير لا دوموند لكلشي، ولكن مع كورونا قلت لكم كلشي تحبس، ما اضطريت انني نبقى تاخديت لا كارت سيجور وتعطلنا التحلل اون لين. اما شحال هادي راه كنت كدفع غير في النيشان في البريفكتور، ما كتصدعش راسك. دابا فهمتوني. اللي عنده كارت سيجور فاليدي اون لين ولا بار فينيات لوفي ولا كارت سيجور ديالو ولا الريسيبيسي الاول اللي كتسنى به الكارت سيجور كيعطيوك فيه شي 6 موا تقريبا، هو راه ما كيطولش بزاف. المهم نرجعوا لهاد كيلي فوتر نيميرو. هاد النيميرو انا نجيب لكم الباسبور، نجيب لكم الباسبور باش تشوفوا كارت الفيزا فين كتكون، وغنجيب لكم لا كارت ناسيونال حتى هي تشوف، لا كارت ناسيونال باش تشوفوا لا كارت سيجور ولا اش كتقولوا لها، المهم باش تشوفوا فين كاينه. انا نوريكم هنا راه ديجا دايرين فين كتكون. ها نتوما شتي هاد التصويره، ها هي النمره، هي هاد الطويله، هاد النمره في كارت سيجور. ها فيزا فاليدي كيعطيوك هاد الورقه شتي كتكون هنا، وهذه هي طامبون ديال لوفي الفينيات كما كنقولوا، هي هذه النمره، هاي نيميرو او تي ار مكتوبه عليها ياك. والكارطه وهذه دوموند ريسيبي، هذه الريسيبيسي زعما اللي كتسنى لا دوموند ديال التيتر سيجور هي هذه. كل وحده راه عندها بلاصه، يعني ما ساهل الصراحه. كتجيو كتبعوا هاد لي زيتاب اللي ما فهمتش شي حاجه كيدير هاد علامه الاستفهام كتشرح له. غنجيب الباسبور ديالي باش نشوف الا قدرت ندخل زعما باش نكمل معاكم، حيت انا بصراحه ما عرفتش واش يزيدوا لي لي طاب سويفون. المهم نجرب انا هاد. هنا غندير نو، هنا لورد كاتيجوري لورد نو ايطاب. انا دخلتو ودابا كنكملوا لي طاب الاخرى. قال لك موتيف دو لا دوموند، هنا كيعطيوك الوراق اللي غادي تحتاج قبل ما تدخل. اول حاجه ان اكزومبلير فوتوغرافي او نيميريزي دان جوستيفيكاتيف ديدونتيتي.
ان اكزومبلير فوتوغرافي او نيميري ريزيدان جوستيفيكاتيف دوميسيل، ولا ان ثالث حاجه ان كود فوتو. كيما عرفتوا الفوتو راه ديال السيناتور، الفوتو ديال السيناتور اللي وليتي دابا كتصور وكتسني فيها اوتوماتيكمون. هاديك اللي ولاو كيطلبوا ضروري، هذيك راه معروفه تمشي كاع لي بيرو طابا ولا فين كيديروا لي فوتو ولا في المغازات، كتصور تشوف التصويره ديال قبل ما تدخل، كتشوف التصويره اللي كيطلبوها في البيرمي دابا وكتدخل ديرها. هادشي اللي كيطلبوا ان اكزومبلير فوتوغرافي او نيميريزي دي بيرمي دو كوندوير ديجا اوبتوني. فوالا كدير فاليدي قبل ما تدخل، تيقولك الوراق اللي خاصهم يكونوا عندك. هنا كتعمر السميه ديالك، الكنيه، بالمناسبه سميتي فاطمه الزهراء هنا غنديروا الكنيه والسميه ديالك، النوم فامي دو نيسونس، هذيك الكنيه ديالك ونتايا باقي ما مزوجاش. وهنا غنديروا، انا كندير لكم دابا غير تقريبي، الكنيه ديالي سكس فام ولا اون ديك الساعه فاطمه الزهراء، دوزيام برينون انا با، ولا دات دو نيسونس نديرو غير 01 مدينه فين ساكن، ماروك، ماروك او لا ماروك. فوالا من كتعمر كومين دو نيسونس كازابلانكا، من كتعمر كدير ايطاب سويفون. هادو باينين كاملين، راه ماشي شي حاجه صعيبه. هنا كتكتب لادريس ديالك او كومبليمون د لادريس، مثلا نديرو اش غنديرو 6 ري. انا بعد ما صححت لهم لادريس، ها اشنو خرجنا دابا. حنا في ايطاب 4. ها نتوما دوزنا ليطا سيفيل، دوزنا لادريس اي كونتاكت هما اللي عمرنا دابا وصلنا لي فوتو. هاد السيناتور فيها هاد نيميريك، هاد اللعيبه هادي، وهاد السيناتور ديالك اللي كتكون سنيتيها ملي كتكون كتصور، وفيها واحد لو كود هو هذا. نتا اين فوا كتكتب هاد لو كود كتطلع ليهم تصويرتك، كتطلع انت كتشوف هاني طلعت عندك بعدا قبل ما تطلع عندهم هما. كدير هاد الطريقه. كاينه طريقه اخرى اللي هي الا ما بغيتيش تمشي تصور وديجا عندك تصور في الدار وقلتي اجي نقضي الغرض، je dépose d'une photo d'identité classique et je souhaite la joindre au formulaire de dépôt fourni à la fin de la procédure que je devrais imprimer et envoyer par courrier. كيعطيوك العنوان اللي كتصيفط فيه، كدير هادي وكتكمل الدوسي ديالك. ديجا نتايا خدام صافي ولقيتي راسك تصاور، ديجا ما صاوبتيش داكشي، كتصاوب تكمل الدوموند ديالك وكتصيفط لهم التصاور باركوري. مي انا كنفضل انك اللهم تزيد داك 5 اورو وتصاوب هاد التصويره ديريكت، حيت كاين بعض المرات كيكونوا هادو عندنا ديجا ديال الكارت سيجور، كتقول بلا ما نخدم بهادو، تمشي 5 اورو كتصور وتخلي عندك هادي كتنفعك، كيبقاو عندك ما كيضيعوا ما حتى شي حاجه باش كتكمل لا دوموند ديالك. دابا انا ما غاديش ندير لا دوموند، نتوما غديروا هذه قلت لكم اللي عنده السيناتور هذه، اللي ما عندوش باركوري غيدير هذه. انا باش نكمل معكم ليطاب الاخرى حيت الا ما درتش هاد ليطاب ما نقدرش ندوز ليطاب الاخرى، غندير جو ديبوز باش نكملوا معكم ايطاب سويفون بلا ما نطول عليكم. ها نتوما كما كتشوفوا دا معايا دابا خرجنا البيس جيستيفيكاتيف، هما الوراق اللي كيطالبوا باش تعرفوا تشوفوا كلشي على عينيكم اشنو كيطالبوا. اتيستاسيون دو دروا ا كوندوير داتون دو موان دو 3 موا، من ورقه حتى 3 الوراق، شحال ما بغيتي تصيفط اتيستاسيون دو دروا كوندوير d'état de moins de 3 mois établi par les autorités étrangères qui vous ont délivré votre permis de conduire et permettant de vérifier que votre permis n'est pas suspendu, retiré ou annulé. هاد الورقه هي اللي كيطلبوا لكم تجيبوها من المغرب، راكم عرفتوها كاملين كلشي كيعرفها. اين فوا كتسمع بيرمي تيقول لك هاد الورقه هي اللي معكسه، خاصك تصيفط لخوتك نفس الكنيه باش يمشيو ملي كتاخذ البيرمي في المغرب باش يعطيوهم هاد الورقه. انا بصراحه كنصاوبها ليا خويا، قلتها نيت في الفيديو اللي قبل شويه، قال لي التخسيخه فيها، وكنصاوب ليا الاولى وماتت حيت الكورونا وسدوا كلشي، وعاود صاوب ليا الثانيه.
المهم هاد الورقه يصاوبوها لكم يصيفطوها لكم باغ بوست ولي سكانيوها ويصيفطوها باغ سكان. دابا حيت هادشي ولا اونلاين يعني ولاو كيطلبوا غير السكان، يعني ماشي ضروري يصيفطوها لكم باغ بوست. انا كانت جاتني الورقه نيشان في الصراحه دفعتها نيشان. كدير هنا جواندغ ان فيشي وكتدخلها عندك وكتصيفطها لهم هنا باش كتدخل كتكتب لك ان فيشي ملي كتدخلها. هذه هي الورقه الاولى، شتي كتكون ديجا هنا في البيرو، كتهزها كدير وي اوفغير كتصيفطها من هنا كتهزها. ثاني هاد الاولى هضرنا عليها لاتيستاسيون دو كوندوير، هذه هي اللي مهمه، ماشي الاخر كلشي غيكون عندك سي سور. هذه هي اللي مهمه، خاصك تصاوبها في الوقيته اللي غتبغي تدفع البيرمي. الا ما كانش تاني شي حد من عائلتك كتصيفط شي واحد المهم الا كيعرف يتعامل، راك عارفين المغرب كيفاش كيعطيو الورق، ما كيعرفش يتعامل كتصيفط له الوكاله باش يصاوب لك داك الورق. تاني حاجه اسمحوا لي جيستيفيكاتيف دو دوميسيل، هذه ورقه ديال الدوميسيل، بالله راه ساكن في داك الدار. vous avez vous assurer que votre justificatif de domicile est daté de moins de 6 mois، ما تكونش كتر من 6 mois pour connaître la liste du justificatif de domicile accepté. Attention, si le justificatif de domicile n'est pas à votre nom, veuillez ajouter via la liste déroulant le pièce de complémentaire ci-dessus. Attestation d'hébergement, pièce d'identité de l'hébergement. هنا قالك زعما مثلا كانت عندك الورقه ديال الجوستيفيكاتيف. شنو هي الورقه ديال الجوستيفيكاتيف؟ ديال الضوء كما قلت لكم في الفيديو الاخر، ديال الماء، تليفون، ابسط الامور. مرا جات لفرنسا ولا راجل جا لفرنسا، اسيدي دير لي التليفون بسميتي، لا دير لي التليفون بسميتي، حيت كيطلبوا لك ضروري هاد الجوستيفيكاتيف في اي ورقه كيطلبوها لك. اي واحد دخل لفرنسا يدير شي ورقه بسميتو. لا بوست اضعف الامور، لا بوست كتمشي تحل داك الليفغي ليفغي كيحلوه للشعب كامل، ديرو بسميتك. شنو حاجه اخرى؟ ما عندكش هادو كاملين كتمشي دي ورقه الدار ولا ورقه الكرا ولا اي ورقه وكتصاحبها مع واحد لاتيستاسيون ديبورجمون. هذاك السيد بالله راه ساكن عنده، وكتدي معاك لا كارت ناسيونال ديالو فوتوكوبي، واحد الورقه كاتيستاسيون ديبورجمون كتخرجها من الانترنت كيعمرها السيد اللي ساكن معاك وكيسنيها وكدي معاها لا كارت ناسيونال ديال، ماشي كدي معاك كديرهم كلهم هنا كتجواند غد فيشي كلهم هنايا. دابا مابقيناش كنديو كلشي اونلاين. هادشي اللي كاين في هاد لي زيطاب. هاد لي طاب قلت لكم ورقه الماء، ورقه الضو، ورقه الكرا، ورقه التليفون، ورقه اي حاجه عندك، ورقه البنكه، المهم شي حاجه كتدل على انك ساكن في داك الدار بالضبط. بيرمي دو كوندوير اكطويل، هذا ايماج دي ريستو اي فيرسو دو فوتر بيرمي دو كوندوير، كتسكاني ليهم الامام والوراء ديال لا كارت ديالك، هادي مفاهمين. بياس ديدونتيتي، ايماج دو لا او دي بياس ديدونتيتي، بياس ديدونتيتي، باسبور، تيتر دو سيجور. عندك تيتر دو سيجور كتسكانيها، عندك باسبور كتسكانيها، عندك الريسيبيسي كتسكانيها. ثانينا هادي copie intégrale d'extrait d'acte de naissance ou livre de famille. Hna, si le nom porté sur votre permis n'est pas le même que celui porté sur votre pièce d'identité, merci de fournir une copie intégrale d'extrait d'acte de naissance ou un livre de famille. هنا بغيتي دير ورقه الخلق كما كنقولوا حنايا، بغيتي دير عقد الازدياد. ورقه الخلق والازدياد بحال حنا كنقولوا ورقه الخلق في المغرب هو عقد الازدياد. بغيتي دير ليفغ دو فامي، اسهل حاجه ليفغ دو فامي، كلشي كيكون عندنا. صور لهم الباج ديال ليفغ دو فامي ديالك. انا صورت الصراحه ليفغ دو فامي ديالي وكانت عندي هاد داك نيسونس، هاد ديكستري داك نيسونس حتى هي صورتها لهم. عقد استياد صيفطتهم لهم بجوجهم، يعني انت اللي عندك صيفطهم خاسر والو، اللهم تعمر الدوسي ديالك كومبليت بلا ما يصيفطوا لك شي ميساج يقول لك حقا ما عندناش هادي. حتى الا ما بانتش لهم سميتك مزيان في ليفغ دو فامي تبان لهم في داك نيسونس. تاني حاجه ديكري دو ناتوراليزاسيون، هادي ماشي ديالنا، هادي لا عندك ناسيوناليتي فرونسي ميرسي دو فورنير دو دوكيمون اوفيسيال، يعني هادي ماشي ديالنا. جوستيفيكاتيف دو لا دات دانستالاسيون زعما اون فرونس سي فوز ايت اوروبيان، ماشي ديالنا العرب بعدا ليترونجي. جوستيفيكاتيف دو ريزيدنس نورمال هادي تاهي ماشي ديالنا، حنا بارك علينا غي هادوك الفوقانيين. هادي سي فوزيت ريسورتيسون ولي دو لو هادي اور فرانس زعما هادو هما ديالنا. جوستيفيكاتيف ديكري هادي ماشي ديالنا كما قلنا. 5 راهم طلبوهم لينا من الاول قبل ما ندخلو. اتيستاسيون دو دروا
هي الورقه اللي كنجيبو من بلادنا المغرب ولا الجزائر ولا تونس ولا كلشي ولا ليبيا. ليبيا بصراحه ما نظنش باسكو مؤخرا صاحبتي بغات تبدل في ليبيا قالوا ليها حاليا ما كيعطيوش داك الورقه، ما عرفتش علاش، المهم الله اعلم. هنا جوستيفيكاتيف ديال الدار، بيرمي دو كوندوير ديالك التصويره ديالو المغربي ولا الجزائري ولا اي دوله. هنا البياس ديدونتيتي ديالك كما قلنا، وهنا كوبي انتيغرال دو ليكستري داكت نيسونس ولا ليفر د فامي. هنا توقفنا ها وحده ها جوج ها ثلاثه ها اربعه ها خمسه لي جوستيفيكاتيف هادو هما اللي كيطلبوا. ما كايناش شهاده طبيه نهائيا، شتي شهاده طبيه ما كايناش هنايا في هادو كاملين. المهم هنا من كتعمرهم كاملين ابخي. دابا حيت انا ما عمرتهمش، ما غيعطيونيش ايطاب سويفون كما كتشوفوا هنا. ساهل بلا ما تدعشوا، مادام عمرتوا هادشي وصلتوا لهنا راكم ساليتوا. اين فوا غديروا ايطاب سويفون، هيا غيعطيوكم باش تفاليديو الدوسي ديالكم. هنا غيعطيوكم ريكابيتولاتيف، هادي باش تشوفوا زعما يعطيكم بحال الصفحه ديالكم، تقراو تعاودوا تقراو كلشي، تقراو في الاخر ديروا سويفون يعطيكم كونفيرماسيون باش كونفيرميو الدوسي ديالكم. صافي كيصيفطوا لكم ابري validation la demande de permis de conduire. النيميرو يعطيكم واحد النمره ديال الدوموند ديالكم، هذيك النمره كتخليو داك الجوستيفيكاتيف كامل، هذيك الورقه اللي كيصيفطوا لكم كتامبريميوها وتخليوها عندكم كوم كوا راكم دفعتوا الدوسي ديالكم، وبحال ان بروف، بحال واحد الورقه بلا نتوما راه دفعتوا لا دوموند ديالكم. وكاو تعطل بزاف ولا شي حاجه، من كتعيطوا سميتو ليهم في ديك النمره اللي دايرينها في الانترنت، كتقولوا لهم النيميرو ديال الدوسي ديالنا والسميه والكنيه والايميل. ديما كيطلبوا الايميل والنيميرو التليفون ديالكم. عقلوا ديروا الدوموند ديروا بالايميل والنمره التليفون ديالكم باش تكونوا حريصين زعما على داك الايميل، تشوفوا مره كيصيفطوا دي ميساج. ايوا هذا هو الشرح ديال شونجمون دو بيرمي دو كوندوير. كنتمنى تكونوا فهمتوني، وكنتمنى ما نكونش طولت عليكم، وسمحوا لي حيت تعطلت عليكم في لا دوموند وما درتوش بسرعه، حيت الصراحه ما كتساليش ومع الوقت، وخاصك الوقت تكون بوحدك في الدار باش تقدر دير هاد لا دوموند. ايوا فوالا هادشي اللي كاين، وان شاء الله نكون ما طولتش عليكم، وتهلاو في راسكم، وما تنساوش ديروا جيم ودعمونا وديروا ابوني، وان شاء الله مع فيديو اخر. ولا كان شي سؤال مرحبا على الراس والعين، انا كنجاوب على الاسئله ديما في الوقت اللي كنكون مساليه، وكنشوف لي ميساج وكنجاوب عليهم. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وتهلاو في راسكم، و بون كوراج. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.